السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ديالي على قناتي حلويات وطبخ أميمة. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طاخت تفاح اولا طاخت بوم اللي كتجي زوينه بزاف، مذاق لا يقاوم، اللي كتكون من بات بريزي اولا العجين المكسر. هاد لاباط سهله بزاف في التحضير ديالها، فكنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناه والضغط على زر الجرس باش توصلوا بكل جديد ديالي. ودابا غادي نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير، وشكرا لكم بزاف على المتابعة. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو الباط بريزي اولا العجين المكسر، غنحتاجو 250 غرام ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات او ما يعادل 2 كؤوس عنبه مملوءه. غادي نحتاجو 125 غرام ديال الزبده مارغرين اولا اللينه، انا هنا استعملت الزبده اللينه. وهنايا عندي 3 ديال المعالق كبيره ديال السكر بودر اولا السكر كلاصي، عندي بيضه بحراره المطبخ، عندي هنايا قبصه ديال الملح، وعندي ساشي ديال الفانيليا. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. اناء غادي ناخذ الدقيق، غادي نغربلو بسيطه الغربال باش ما يكونوش فيه هذوك الحبيبات او الكويرات. غادي نضيف عليه سكر بودر حتى هو غادي نغربلو. دابا غادي نضيف قبصه ديال الملح والفانيليا. وهنا البنات غادي ناخذ الزبده اللي مقطعه كيف ما كتشوفوا طريفات صغار باش تساعدنا. دابا غادي نحاول نلبس هاد الدقيق بهاد الزبده اولا نرملو هاد الدقيق. كما كتشوفوا كنخدموا غير بالاصابع ديالنا ونحاولوا نرملو هاد الدقيق كامل مزيان تيولي عندنا مرمل. صافي البنات كيف ما كتشوفوا معايا هنايا الدقيق ترمل مزيان. كنحاولوا نديروا ليه هاد الحركه غير شويه باش ما يبقاوش لينا كويرات ديال الزبده. صافي البنات هنا من بعد ما ترمل لينا مزيان كيف ما كتشوفوا غنحاول ندير واحد الحفره هنايا، وغادي ناخذ البيضه ونحطها في الوسط. هاد البيضه هي اللي كتجمع لينا الخليط. صافي غنحاول نجمع هاد العجين غير بيدي، غير بالاصابع البنات. هاد الخليط ما كيتسدلكش، غير بصبيعاتنا حتى نشوفوه يتجمع. هذا هو السر ديال هاد لاباط. الا شفتوا هذا الخليط ما تجمعش معكم ضيفوا شويه ديال الحليب، معلقه ديال الحليب، ولكن هو في الغالب يعني كيتجمع غير بهاد البيضه راه كافيه. صافي البنات هنا خديت بلاستيك غذائي وغادي نحط فيه هاد العجين، نحاول نغطيها مزيان. وغادي ندخلها للثلاجه او للمجمد. انا غندخلها للمجمد تقريبا نصف ساعه ونعاودو نتلاقاو. بالنسبه للكريمه البنات اللي غادي نحتاجو لهاد لاطاخت، عندي نصف لتر ديال الحليب، زدت ليه نصف كاس كان عندي هنايا مستحضر بودر كريم باتيسير، عندي 3 ديال المعالق كبار مملوئين مزيان، عندي هنايا 150 غرام ديال السكر سنيده ومن الاحسن تكون رقيقه، عندي هنا ساشي فانيليا وبيضه. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. البنات في كسرونه خديت 150 غرام ديال السكر سنيده، غادي نضيف ليها الفانيليا، غادي نضيف ليها مستحضر كريم باتيسير، غادي نضيف ليهم بيضه، وشويه ديال الحليب تقريبا نصف الكميه. صافي البنات دابا غادي نضيف الكميه اللي تبقات ليا كامله
وغادي نحطو فوق البوطه مع التحريك المستمر. بقاو بالتحريك المستمر كيف ما كتشوفوا حتى كتقال لينا الكريمه مزيان. عاد كنحيدوها كيف ما كتشوفوا هنايا راه قادت. صافي البنات، هذا هو القوام اللي تحصلت عليه. كيف ما كتشوفوا بقى سخونه، نخليها غير تبرد واحد شويه نصف ساعه. جبت العجين ديالي من المجمد. غادي ناخذ شويه ديال الدقيق نرشوه فوق سطح العمل، ونرشو شويه فوق من العجين. كل ما برد هذا العجين كل ما كيجي احسن. يعني من الاحسن انكم تخليوه غير في الثلاجه مثلا ليله كامله الا كان عندكم الوقت. اما الا كنتم مزروبين به فغير نصف ساعه في المجمد راها كافيه. صافي غنحاول نطلقو بشكل دائري. البنات دائما مع رش الدقيق غنلويها على الرولون ورش ليها الدقيق لتحت. صافي البنات، كنحاول نطلقها على قد لاطه ديالي. انا عندي هذه الخاصه بلا طاخت بحال هكا. صافي غنحاول نجس العجين بواسطه الرولو بهذا الشكل. غادي نحط الاطار او المول ونحط فوق العجين. هنا غنحاول نقاد هذا العجين باش ياخذ ليا الشكل ديال الاطار. صافي هنا البنات، من بعد ما هاد العجين خدا الشكل ديال الاطار ديالي كيف ما كتشوفوا، حيدت ليه هذوك الزوائد. وبالنسبه لهاد العجين اللي شاط فممكن تجمعوه بحال هكا وتطلقوه بالرولو وتشكلوه باي مقطع عندكم اولا اي طابع، وتدخلوه حتى هو الفرن يطيب. صافي وديروا ليه مثلا الكونفيتور ولا شي حاجه، فراه حتى هو كيجي صابلي زوين. صافي هنا البنات غادي ناخذ الشوكه اولا فرشيطه غنثقب هذا العجين مزيان. صافي البنات، هنا من بعد ما ثقبت الوسط مزيان غناخذ الشوكه وغادي نثقب الجوانب حتى هما بنفس الشكل. كنثقبوهم مزيان باش ما ينتفخوش لينا. البنات هنايا من بعد ما سخن ليا الفران جبت لاطاخت ديالي وغادي نحط فوق منها ورق الطبخ كيف ما كتشوفوا، وغادي نحط فوق منها اللوبيا باش تقل ليا هاد لاطاخت وما تنفخش ليا في الفران. صافي دابا غادي ندخلها الفران غير طيب نصف طيبه وغادي نجبدها. البنات هنا من بعد ما طابت ليا لاطاخت نصف طيبه غير كتشد راسها واحد شويه. دابا غادي نخوي فيها هاد لاكريم. البنات بالنسبه للتزيين خديت 3 ديال التفاحات بنفس الحجم، غادي نقيهم ونرجع معكم. صافي هنا من بعد ما نقيت التفاح دابا غادي نحاول نقطعو شرائح. حيدوا لي هاد الوسط ديالو. صافي البنات بحال هكا، يعني مغليظه مرقيقه بهذا الحجم. صافي غادي نستمر حتى نقطعو كامل على هذا الشكل ونرجع معكم.
صافي البنات، هنا من بعد ما زينت لاطاغ ديالي بالتفاح على هذا الشكل، ممكن تزينوها باي شكل بغيتو. دابا خديت شويه ديال الزبيب وغادي نحطو هنايا في الوسط. ممكن تحطوه حتى في الجوانب، فانا اختاريت نحطو غير في الوسط. صافي البنات، من بعد ما حطيت الزبيب بالنسبه للتزيين ديال الفوق، هنا عندي معلقه ديال الزبده ذوبتها. ممكن ما تذوبوهاش، تحطوها غير طريفات، انا اختاريت انني نذوبها. عندي هنايا شويه ديال السكر، وعندي هنايا فانيلا. غناخذ هاد الزبده اولا غندهن بها التفاح من الفوق. هنا البنات غنشد هاد الساشي ديال الفاني، غندير ليه سكر سنيده 2 معالق، نحركهم مزيان مع بعضياتهم باش يولي ليا السكر منسم بالفانيليا، وغادي نحطو من الفوق. صافي، ودابا غادي ندخل لاطاغ ديالي الفران تكمل باش طيب ليا لاطاغ مزيان، تشد الطياب، وعاد نرجع. من بعد ما جبت لاطاغ ديالي من الفران، دابا راها باقا سخونه كما قلت لكم من قبل، خليتها طابت مزيان من التحت، عاد هبطتها درت العافيه فوق منها غير باش يتأسل ليا هاد التفاح. صافي، بغيت نقول لكم بلي ما خصكمش تحيدوها من المول نهائيا وهي سخونه، لانها غادي تتهرس معكم، خاصها حتى تبرد مزيان عاد تحيدوها. دابا راها باقا سخونه عندي انا، ما يمكنش ليا نحيدها من المول، فبغيت غير نوريها لكم. من بعد ما بردات ليا لاطاغ ديالي مزيان، دابا خديت هنايا شويه ديال العسل، غادي نحاول ندهن به هاد لاطاغ من الفوق. الا عندكم ناباج متوفر ممكن دهنوا غير بالناباج. ودابا غادي نحيد لاطاغ ديالي، انا هاد المول عندي كيتهز يعني من الوسط. غنحاول نحيد له الاطار التحتاني هكا. صافي البنات، انا غنحاول نقطع معكم طريف باش تشوفوها كيفاش جات من الداخل. صافي البنات، كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال لا طاغ دو بوم ديالنا. كيف ما كتشوفوا كتجي في المنظر ديالها زوينه بزاف، وحتى في المذاق ديالها ومكوناتها بسيطه. فكنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها حتى نتوما. ما تنساوش الى عجبكم لا فيديو تشتركوا معايا بالقناه وتضغطوا على زر الجرس باش توصلوا بكل جديد ديالي، وما تبخلوش عليا من لي لايك ديالكم والكومنتات. شكرا لكم بزاف على المتابعه، الى اللقاء.